أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير. الله الله الله. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا وإليك المصير. الله. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. الله أكبر. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. الله أحسنت يا أستاذ، ما شاء الله، حياك الله. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه الله يحفظك من كل شر. الله أكبر، الله أكبر. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. الله كلنا آمن بالله
الله يجزي عليك. الله يفتح عليك. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت أطعمهم من جوع وآمنهم من لا
اقرأ باسم ربك الذي خلق. لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. الله माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। तिलावत कलाम हमीद समाअत कर रहे थे हम उस्ताद गिरामी, उस्तादी व शेखी व सय्यदी व सनदी उस्तादुल क़ुर्रा फ़ख्र सादात क़ारी अब्दुस्सलाम अज़ीज़ी हफ़िज़हुल्लाह तआला व रआ। अल्लाह उस्ताद गिरामी की ज़िंदगी में मज़ीद बरकतों को नुज़ूल फरमाए, उनका साया हमारे सरों पर तादेर कायम व दायम रखे।